على عفرين، والحمد لله الوضع تمام، ونعايد العالم والعيد هيك الحمد لله كله تمام، وحديث الملاهي بعفرين هي صايرة، والاوضاع كلها كويسة بفضل الله، ونتمنى انه يضل وضعنا كله هيك الحمد لله، والله هيك يفرج علينا كلياتنا يا رب. هون على فرحة العيد نشارك الأهالي، جينا على مدينة الملاهي على عفرين، ومثل ما لك شايف هون الوضع حلو وكله تمام التمام، وهي مدينة الملاهي والألعاب، جينا نشارك الأهالي يعني وبس هيك يعني.